السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج التوجيه الصحيح. اليوم الضيفة ديالنا هي سارة بنا، مهندسة تخدم في اكسنتشر في باريس، دارت بريبا ايكول دانجينيور في فرنسا وابخي خدمت في باريس. مي جبناها اليوم حيتاش دارت دو ستاج ديال لي زيتود دارتهم في ميريكان، وبغينا نطرقوا اون ديتاي على لي ستاج في ميريكان وعلاش المغاربه اون جينيرال تيبقاو في فرنسا ما تيتبعوش ميريكان، واش حيت ما عارفينش كيفاش لا بروسيدور ديال لي ستاج ولا ما تيزعموش. تقدمي لينا راسك شنو درتي من الباك حتى كنت دايره انا باك سيانس مات بي، من موراها درت بريبا دوزت دي كونكور فرونسي ودرت لينسات في تولوز فين درت جيني الكتريك. et justement si c'était à refaire ما كنتش نختار لا ميم اوبسيون باسكو في البريبا اللي كوجي كيدير هي اون فوا كيخرج لو كلاسمون ça fait tu dois classer toutes les écoles en fonction de غير de ton classement mais ماشي de ce que tu veux faire. donc اختاريت لينسات وكانت اللي جاتني هو جيني الكتريك donc j'étais forcée باش نعمل جيني الكتريك. Mais voilà, si c'était à refaire, une autre école qui est peut-être moins classée, mais au moins tu choisis ta filière qui donc voilà, petite génie électrique ou ma carrière d'année. C'est pour ça que voilà, je voulais m'enfuir ou quand la seule échappatoire il y a des stages l'informatique à l'étranger. قلت تمشي تبدل الدومين ديالك بلي ستاج ديالك. C'est ça. Parce que déjà les stages, le stage de deuxième année c'est un stage de 3 mois ou le stage de fin d'études c'est 6 mois. Donc عندك واحد 4 mois في l'école ومراها 6 mois de stage, 6 mois d'école ou 6 mois de stage. Donc تقدر voilà عندك 6 mois de stage انك ما تخدمش دير شي حاجه اللي كومبليتمون ديفيرونت على داكشي اللي قريتي كا سيتي مون كا داكشي اللي درتو في الستاج سيتي rien à voir avec ce que j'avais fait à l'INSET. et pourtant كان عاجبني و je me suis rendu compte que داكشي اللي عاجب في الانسات انا ما عاجبنيش. mais au moins ça te permet bon تشوف انك داكشي اللي ما عاجبكش واللي ما مرتاحش فيه تبعد منه. داك الستاج دوزيام اني دوزتي في ميريكان فين هي البلاصه؟ كان في بوسطن، كان في هارفارد ميديكال سكول، سيتي في اللابوراتوار دو روبوتيك médicale. Donc là je voulais j'étais impressionnée par tout ce qui est nouvelle technologie, robotique médicale et donc là je me suis dit je veux bien faire un stage en robotique. donc voilà, je commençais à chercher et puis شفت فكل عام كيصيفطوا لنا كاع الناس اللي كانوا في الانسات وكيديروا لي ستاج العام اللي قبل فين كانوا داروهم. دونك شفت واحد البنت كان دارت ستاج ديالها في هذا اللابوراتوار اللي مشيت ليه من بعد و elle m'a donné le contact ديال l'ancien superviseur ديالها و je l'ai contacté ودوز لي entretien دوز معنا entretien هو و un entretien مع le directeur ديال اللابوراتوار و après قبلوني. موراها باش قبلوك هما اللي كيتكلفوا لك بالفيزا. موراها باش مشيت c'était vraiment très intéressant كتشوف كنا entre l'université et l'hôpital هي فين كانوا كيديروا لي تيست ديال لو روبو parce que le robot s'insère dans le patient qui s'est l'aiguille موراها qui prélève du sang وداك لو sang باش كتشوف واش il contient des cellules cancéreuses ou pas. donc voilà كتمشي c'était très intéressant, tu apprends beaucoup de choses et c'est là que tu te dis ما كايناش عارفه صح. هضرات على واحد الحاجه سميتها جي1 فيزا. دونك كما قالت ميريكان فيها بزاف لي تيب دو فيزا، واحد لا بغيتي دير ستاج ولا ايشونج تدير جي1 جي 1 ولا بغيتي تجي الخدمه باغ اكزومبل كونطرا دو ترافاي غادي دير اتش 1 بي نناقشوها من بعد. دونك انت درتي جي 1 هاد جي 1 الشركه ولا اللاب ولا اليونيفرسيتي تيتكلفوا تيعطيوك الدوسي تتمشي للامباساد ديال ميريكان تعطيهم الدوسي ما تتخلص والو وتتاخذ الفيزا ديالك. troisième année فين درتي ستاج؟ troisième année درتو في المرسيدس في سيليكون فالي. كنت باغا ندير مون ستاج في صافي جربت الروبوتيك ميديكال جو مشي دي بغيت نجرب شي حاجه جديده و سيتي لي فواتور اوتونوم. دونك كنت هكا فريمون امبرسيوني باش كنشوف مرسيدس ولا اودي ولا بي ام ولا تسلا ولا كيشوفوا لي فواتور اوتونوم ديالهم. du coup je me suis dit vraiment بغيت ندير ان ستاج في هادشي. donc là la recherche de stage était un peu plus dure parce que ما كانش في l'historique ما كانوش des gens اللي vraiment داروا des stages في la Silicon Valley à l'époque ولا في les voitures autonomes parce que c'était un domaine assez nouveau. donc مشيت c'était LinkedIn. donc مشيت LinkedIn كاع اللي نشوف الناس اللي قاريين اللي خدامين في tout ce qui est voiture automotive companies donc Mercedes, Audi, enfin tout ça. كنت كنأجوتيهم في LinkedIn كنصيفط لهم des messages quand ils m'acceptent واش كاين des offres de stage vous avez besoin d'un stagiaire هذا. كنت كنقلب من اكتوبر
enfin, en janvier, j'ai fait mon stage. Je n'étais pas découragée. Rien que j'ai mis l'INSET, comme j'ai 15 les mails partout. هي الدومين ديجا ما قريتيش عليه ما قريتش عليه. ماشي الدومين ديالك Non, ماشي جينيريك non. من la robotique médicale, من le génie électrique, la robotique médicale, les voitures autonomes, rien à voir. هي هذيك voilà acceptani في LinkedIn mon superviseur وهذا je lui ai dit واش tu as besoin d'un stagiaire هضر مع l'équipe ديالو après il m'a dit oui finalement on aura besoin d'un stagiaire وعاد سيبوا لي l'offre de stage ما كانش اصلا sur le site ديال مرسيدس ولا هذا ديجا ما كانش ستاج déjà ما كانش stage ما كانش كاع في l'offre في le site وهو اللي m'a créé l'offre عاد كتبوا لي l'offre de stage lié هذا وصافي ومرها هما يسون اوكوبي سي باغاي جيوان فيزا pareil, البروسيدور J1 تاخذ visa. شهر تقريبا باش تكون عندك فيزا واجده Dans mon cas, c'était 2 mois. Quels moment qui savent les procédures à suivre ou tu Ouais, ساهل داكشي. Voilà. دونك تندعو الناس جربوا حظكم ديروا بحال ما دارت لينكدين اجيتوا الناس دفعوا دي زوف دو ستاج وقلبوا على المغاربه ولا على لي كونتاكت ديال المدرسه ديالكم سواء فرنسيين سواء مغاربه اللي ديجا كاينين في شي شركه باش يحطوا السي في ديالكم باسكو لا حطوا السي في ديالكم تيتافونس اكثر C'est ça. تيتسمى كوبتاسيون انا نعرفوا كيفاش ستاج في امريكان تيدوز اليوم ديال الخدمه ديالك تنعرف بان الثقافه ديال الخدمه في امريكان ماشي بحال فرنسا ماشي بحال المغرب عاودي لينا على اليوم ديالك في الخدمه Alors, enfin, la mentalité de travail est vraiment complètement différente. بحال دابا هنا في Silicon Valley c'est un peu particulier عاوتاني mais كنت بحال في مرسيدس كنمشي فوق ما بغيت كنمشي انا كنفيق بالكيد وكنمشي مع 8 ولا كنمشي مع 7 مع 7 كنبقى حتى ديك 4 د العشيه مرة كنمشي ندير سبور ديالي نخرج نمشي شي بلاصه ولا كانت خصني شي حاجه نكملها كنرجع عاوتاني الخدمه من 19 حتى 9 ولا حتى 22 ولا دي فوا في فريمون بغيت نسالي شي حاجه جيت تellement موتيفي كنقدر نبقى حتى لمينوي باسكو j'adorais ce que je faisais donc enfin tant que tu fais ton travail ماشي مهم فوقاش جيتي وفوقاش مشيتي وفوقاش نو خاصك تبين السوبرفيزور ديالك ولا المانجر ديالك راك انت هنايا كان بحال دابا كان مي كوليك كيجي واحد مع الوحده د العشيه كيمشي مع 9 د الليل En fait, les bureaux ils sont ouverts 24 heures sur 24 heures. Voilà. باش يسهلوا باش تسامح له الويكاند والويكاند تخدم وقت ما عجبك. ابخي حتى في اللباس طريقه اللباس هنايا كاجوال كاجوال بديله تيشيرت شورت سا سي سيليكون فالي هذه سيليكون فالي هذه شي حاجه سبيسيال تندعو الناس انهم يتونكوراجاو تنشجعوكم انكم تدفعوا دي ستاج هنايا وتخدموا هنايا. Pour faire un stage, c'est simple, facile. عندك هذيك الجيوان اللي هضرنا عليها تاخذها 100% ما عندكش ما صعيباش. ما صعيباش. لا بغيتي تخدم كونترا دو ترافاي هاد الفيزا تتسمى H1B ولا H1B وغنخلي هادشي في الديسكريبسيون وهاد الفيزا سي باغ كوطا ياك فيها شاك بيي عنده واحد الكوطا ديالو في العام والنومبر ديال اللي تيقبلوا في العام هو 85,000 فيزا في العام. C'est ça. Donc là, par exemple, la chance française est 1 sur 3 باش يجيك لا شونس انك تخدم. دونك اولا خصك تلقى الشركه ومن تلقى الشركه خاصها تسبونسوري دير لك الدوسي ديال اتش 1 بي وواخا دير لك اتش 1 بي تكون في واحد القرعه وتيهزو 1 sur 3 ماشي بارابور سي في ديالك ولا شي حاجه. دونك صعيب بزاف الناس. كيفاش الناس اللي تيجيو هنايا عندك دو سوليسيون. عندك الحل الاول هو انك تجي تخدم مع شركه امريكيه في برا في اوروبا ولا دوزتي استيعاب تقدر ترانسفير امريكان وتدير فيزا ان 1 واحد الفيزا سميتها فيزا دو ترانسفير اللي هما داروا صحابي نقدروا نناقشوها مع الناس اخرين عاملين معاهم انترفيو ولا تخدم مع الحكومه في اتش 1 بي بحال لوكا ديالي انايا وما تتكونش عندك الكوطا تتكون غارونتي 100%. باش تنصحي الناس اللي تيشوفوك اللي تيقلبوا على ستاج اللي كيقلبوا على ستاج ما تمشيش غير تختار غير لو ستاج لو بلو فاسيل ولا غير لو موين لو بلو فاسيل صافي لقيتي في هذا اون سوسيتي دو سيرفيس ولا لقيتي فيها ستاج سي بون وتهنى ما تشوفوش بحال ان نو غير باش تكمل لو كورسوس ديالك خاصك دير ستاج سي اون اوبليغاسيون دو كو نيمبورت كيل ستاج نو شوف ان ستاج اللي فريمون تتعلم فيه باسكو كمان سي تا كارير دونك تعلم في ان ستاج فين غتعلم لو ماكسيموم فين غادي دير داكشي اللي عاجبك باسكو سي امبورطون ou d'oser l'étranger. ماشي ما كايناش غير فرنسا كاين oui de bons stages تلقى de bons stages فرنسا mais il faut oser aussi les États-Unis où c'est un autre monde où c'est vraiment une expérience à vivre et où vraiment faut tenter ما تخافوش تمشيو للميديكال باسكو سي فري كو هنا ما كاينش بزاف ديال المغاربه النيفو ديال لونغلي ديال الناس هنا ماشي شي حاجه اللي تتخلع دونك
خاصك كاين تكون بزاف ديال لي زيترونجي وعمر شي واحد ما يتوجوج اكوز دو طون اكسون ولا دو تا برونونسياسيون ولا كيفاش انت ما كتعرفش ما كنمش شي واحد كيصلحك ولا هذا باسكو تو الموند اي اترونجي. سي سا تو الموند اي اترونجي دو توت فاسون كاين بزاف ديال لي زيترونجي. دونك سي فري و تنشجع الناس يدفعوا لي ستاج كما قلت لكم وحاولوا تقلبوا على لو بون ستاج باسكو هو تيديتيرميني الكارير ديالك. سي سا ولا بغيتي تقلب بحال هي كان دار جيني الكتريك وبدلات لانفورماتيك فاسيلمون باسكو دار ستاج في لانفورماتيك ومشات في لانفورماتيك. سي سا. شكرا ساره. شكرا انت. شكرا بزاف.